ما كانش كيحسبني بلي هاد النهار غيبدل النظرة ديالي للحياة. ملاك قدي في العمر، جربنا كل شي مع ملاك، ولكن ملاك كتموت. حتى انا ما عرفتش شحال ديال الوقت غتبقى الكبده ديالي خدامه. مول الطوموبيل ما شافش عمر قطع الطريق، كان غادي مسخر لمو، ما عارفش راسو بانه هذيك اخر مره غادي يشوفها، وما عارفش بلي القدر ديالو وديال ملاك غادي يتلاقاو. ملاك خصها كبده، وعمر عنده وحده، ما عمره ما فكر غادي جزء منه يكون واحد النهار كنز لشي حد اخر. والدين عمر ما تقبلوش الفكره، والدين عمر ما بغاوش الجسم ديال ولدهم يتقاس، وفرمشت عين الفكره ديال الموت كتخلعنا كاملين. الموت نهايه حتى واحد فينا ما عارفه فوقاش غتجي. الحاجه الوحيده اللي متاكدين منها هي انها غتجي. عشت مع بزاف د الناس النهايات ديالهم، ولكن ديالي عمري قدرت نفكر فيها. صحتي وكنتفكرها غير فاش كنمرض. واش الاعضاء ديالي مضمونه غتخدم مزيان غدا؟ وإلا كنت واحد النهار بحال ملاك؟ اول مره نشوف هاد الولد كان كيحسبني طفل عادي كيدير محتوى في انترنت، وانا كندور في الباج ديالو. انا كنفهم بلي هاد الطفل عنده 24 عام، والقصور الكلوي هو اللي خلاه يبان لي طفل. القصور الكلوي هو اللي كلالو من الطفوله ديالو، الشباب ديالو. ولكن منين كيجيب هاد الطاقه؟ كيفاش عايش مع هاد المرض؟ شنو هما الحلول ديالو؟ باش نفهم كان خاصني نعيش معاه نهارو، نشوف حياته. هضرت معاه وقبل اننا نتلاقاو، وانا غاديه عنده ما عارفه شنو كيتسناني في هاد الرحله، ولكن كنت متاكده ما غتكونش عاديه، حيت عندي بزاف د الاسئله. واول حاجه بغيت نعرف هي كيفاش حتى لقى راسو مسجون في هاد المرض. مشيت انا لا قبل الطول، مشيت علاش مشيت دوزت، علاش ما كنطوالش. بغيت شي حاجه لقى يلا بدات الكخيه كطلع شي 20 تقريبا. صافي موراها تما ويت غادا دازت تقريبا كامله الشهر 6 شهور وانا بدات دير دياليز. للاسف الشديد امراض الكلى هي امراض صامته، مرض سيلونسيوز، يعني الانسان يقدر ما يحسب حتى شي حاجه. لهذا التشخيص المبكر لازم. في الحقيقه ما كان عندي لا اعراض لا والو، ولكن منين جا واحد رمضان حسيت براسي بالعيا، كنعيا والراس ديالي كيضرني، وخاصه كنصوم، وفي العشيه ملي كنفطر كنبقى نرد. قلت شنو غيكون انا ما عارف والو. كنمشي للطبيب وتما عرفت بانه قال لك اودي عندك الكيلي ديالك راه مضروره. قالوا لي اودي راه عندك الفشل الكلوي. وقلت لهم شنو هو الحل؟ قال لك لابد من الدياليز. بديت في 2016. اوكي 2016 كنت كندير دياليز بيرتونيال ديال الكرش. حتى 2019 وديت الليمودياليز. ولكن قبل 2016 كنتي عادي؟ كنت عادي، كنت بخير، كنت كنقرا في المدرسه زعما عادي. هو كان شويه ديال الاعراض ديال انه بانني مريض ولا شنو، ولكن ماشي شي حاجه. باقي لحد الان باقي ما عرفتش شنو هو المرض اللي عندي. انا باقي ما عرفتش. درتي لا بيوبسي درتي كامل. كنت باقي صغير ما عرفتش انا، ما كنسولش. منين سمعت الدياليز في الحقيقه في الاول ما تقبلتوش، ولكن مع مرور الوقت فاش بديت ورضيت بقدر الله. 7 سنوات وانا كندير تصفيه ديال الدم. التصفيه ديال الدم ماشي سهله، 3 المرات في الاسبوع، وما عندكش الحق تسافر بزاف، وما عندكش الحق تحرك والعيا. الا وصل الانسان لواحد المرحله متقدمه ومتاخره من القصور الكلوي، في هذه الحاله كاين جوج ديال الطرق. اما كاين التصفيه ديال الدم اللي كتعرف بالدياليز، واليوم عندنا تقريبا 40,000 حاله في المغرب اللي كتعالج بالدياليز، وسنويا كنسجلوا 4000 حاله جديده. يعني هذا راه ارقام اللي هي جد مهمه وكبيره. وكاين ايضا الطريقه الثانيه اللي هي الزرع ديال الكلي، اللي كتشكل احسن وسيله للعلاج اللي نقدموها للمريض اللي كيوصل للمرحله النهائيه.
9 سنين وهو عايش بهذا الحل المؤقت، مؤقت حتى الفوقاش. في 7 سنين ديال القرايه الحاجه الوحيده اللي كانت مصبراني هي عارفه راسي فوقاش غنتخرج. هنا صعيب عليا نتخيل انتظار بلا ما تكون عارف فوقاش المعاناه غتسالي. وقلت خاصني نهضر له على الزراعه، يقدر يكون الحل ديالو ساكن معاه في الدار غير ما عمره ما سمع بها. في 2016 كان شي واحد اقترح لك الزراعه ولا هضروا لك على الزراعه ديك الساعه، ولا كان زعما كان الحل الوحيد هو الدياليز؟ لا، كانت دوات لي الطبيب على الزرع، ولكن كان كيقول لك لي زاناليز غاليين بزاف وهذا فهمت. صافي ديك الساعه ما درنا لي زاناليز لا والو حتى 2019 درتو، دخلت لي مودياليز. دابا لي مودياليز كيسهلوا معاك البروسيس دغيا. في 2009 كنت مشيت واحد لو ستاج في فرنسا اللي هو اختصاصي في زراعه الكبد. دونك في هذاك لو ستاج عاد اول مره كنت انايا اكتشفت العالم ديال زراعه الاعضاء. الوغ في هذاك لو ستاج شفت انايا المرضى اللي كيحتاجوا لزراعه الكبد كيعيشوا. باش كنا كنخدموا حنايا في الانترنا وفي السبيطار وهذا، كان هذا النوع ديال المرضى كنا من كنشوفوهم يعني كنحاولوا نساعدوهم ونداويوهم الى اخره، ولكن كيكون زراعه الكبد هو الحل الوحيد باش هذوك الناس يقدروا يعيشوا. الوغ كاين جوج ديال الانواع ديال زراعه الكبد. كاين زراعه الكبد من متبرع ميت دماغيا، وكاين زراعه الكبد من متبرع اللي هو حي، اللي بالاضافه للتطابق في الفصيله ديال الدم كيخصو يكون عضو من العائله ديال المريض، وكيخصو يكون ما كيداويش على شي مرض مزمن، وكيخصو يكون تطابق في مجموعه من الفحوصات. كاينين بوادر ديال الموت الدماغي كما يعني كلينيكمون تشخيص سريري. هذاك التشخيص السريري غير كافي بانه نقولوا هذاك الانسان راه في موت دماغي. يعني كيمشيو يديروا واحد لونجيو سكانير، واحد السكانير كيانجكتو فيه واحد لو برودوي باش العروق ديال الذات كيدوز فيهم داك لو برودوي دو كونتراست، وكيبان بان الانسان صافي ما بقاش كيدوز الدم كاع لو سيرفو ديالو، يعني المخ ديالو. ديك الساعه كاينين ديك خطا عاوتاني على داك لو سكانير باش كنقولوا راه هذاك الانسان راه توفى، راه في موت دماغي. يقدر يكون داك الامل اللي عند عبد الرحمن في الزراعه مخبي عند شي واحد ما كيعرفوش، شي حد اللي غيقبل يعطي الاشخاص ما كيعرفهمش. ماشي سهله، ولكن ملي كنفكر فيها زوينه تعرف راسك غتمشي واجزاء منك غيبقاو، ومن الجهه الاخرى صعيب تكون كتسنى شي حاجه من عند شي واحد اللي ما كتعرفوش والمصير ديالك بين يديه. يلا دابا حنا في لا ليست داطون تقريبا من 2019، لكن لا ليست داطون يلا كيتفتح ما عرفتش شحال كاع في العام واش 4 5. نهضر على ماشي اللي كيعطيوه عائلته، اللي كتعطيه من ما بقاتش الدياليز بالنسبه لهم حل. لا بحال كيجبدوك. كان قال لي واحد المريض قال لي حنا حياتنا راه كيجبدوها. انا خدمتي البحر، كنسكن في مدينه اسفي. العمر ديالي 48 سنه. كانت هي البروده، كنت نتبع البروده، كنت كندير الدواء ديال البروده، ومن بعد البروده بانت فيا الكبده. 2017 بداتني الكبده. النهار الاول قال لي الحل عندك هو الزرع، ما كانش عندي الامان. المرض ديالي بدا من 2012. كان جاتني السخانه بزاف كاع. مشيت للطبيب، عرفوا باني عندي واحد لا مالادي كرونيك وغار، سي اون مالادي غار سميتها لا مالادي دو كارولي. واه كانش عندي الامان. تبعت في مراكش انا 4 سنين، من 2018 سجلت في مراكش. 2020 عاد هزيت ورقي من مراكش وجيت هنا. بديت معاهم في 2021 عاد عندي الامان، عاد كنتمنى. عبد الرحمن بحال بزاف الناس كيعيش بين الايمان ديال انه واحد النهار غيزرع والياس ديال اللائحه فين مقيد واللي كيبان له فيها داك النهار الكبير بعيد. انت واش كتقول لك انت تقيد وجدت هاي ديالك باش تعلى باش شي متبرع من عائلتكم تكون واجد. دونك هادشي علاش كدير، اما باش تقيد لايص راه عارف راسك ما توصلكش، عارف يعني ما يمكنش. يعني انت راه حنا بحال نقولوا بحال العبيد ديال الدياليز. دونك كتقول انه ملي كيتعتق تشوف دري صغير
كان كيتعذب وبراوات وهذا. جات واحد الفتره ما بقاش كيدير شنو راك عتقتي عشان دير الخير فيلم ما غادي يتصفى ليه داك الشيء وغيخرج انت عندك فيه الخير. حسيت بالقلب ديالي تقال ملي قال احنا راه عبيد ديال الدياليز، بحال شي حد ضربني بكلمه ما كنتش واعيه بالقساوه ديالها. كان الصوت ديالو فيه استسلام ولكن عينيه فيهم شوق للحريه، حريه بعيده على شكل سميه في لائحه طويله. باش الواحد يدير هذه الاجراءات ويسجل رأي نفسه ويقلب على متبرع ويدير تحاليل اللي عندها تكلفه كذلك ويوجد راسه، خاصو يكون عنده واحد النسبه معينه من الامل. ملي تنشوفوا اننا في المغرب عندنا 55 تقريبا كمعدل ديال السنوات الاخيره 55 عمليه زرع كليه في السنه، تتقول 55 بالنسبه ل 40,000 النسبه الامل قليله بزاف. وكاينين بزاف اللي تيقولوا ماشي ليا لانه باش نكون انا في داك ال 55 الحظوظ ديالي قليله ودونك تندير بنقص. كيكون عندنا واحد نفربات، واحد الاجتماع كيكون كل شهر اللي فيه واحد الطاقم طبي وتمريضي اللي كيناقش الملفات ديال هاد المرضى هادو، اللي فاش كيكونوا واجدين وفاش كيكونوا استكملوا جميع الفحوصات ديالهم ومستعدين بانهم كيتقيدوا في واحد اللائحه وكتعطى لهم واحد النقط. هذيك النقط كتعطى لهم على حساب مدى الخطوره ديال المرض ديالهم. واخا المعاناه ديالو والمرض ديالو هضر لي بزاف على الناس اللي حتى داك الحل المؤقت ما عندهمش، كيعيشوا بحال شي شمعه كيطفاو بشويه بشويه وهما كيتسناو. الحل الوحيد عندهم باش تعاود تشعل هو عضو جديد. درت التحاليل، درت الاجراءات اللي خصني ندير، قيدوا لي السميه ديالي في لا ليست وكنتسنى. هذه دابا بالضبط عام ونص وانا كنتسنى. كان يضرني انا الا كنشوف الموت قدامي، لحقاش انا كنت اصلا ما كنعس لا ليل لا نهار، تنشوف الموت حسن ليا. نقول لك من هنا كنشوف الموت حسن ليا ديري، نقول لك بحال هكا كنت كنعس وكنقول لا صبحت معجزه هذه. يعني كنت باغي نعيش ونخدم بداكشي اللي قريت، ولكن فاش مشيت ندوز لونطروتيان وكذا دوزت بزاف ديال لي زونطروتيان حتى واحد ما تقبلت فيه. حتى الاخر قالت لي وحده قالت لي بانه ما كاينش شي واحد راه يقبلك. قلب هذه اللي دوزت لي، قلت لي قلب على شي خدمه وهذا اللي صافي تما وانا. فاش كنمشي نخدم كنتفكر شحال قريت باش نوصل لهاد الخدمه، وكان ديما بالنسبه ليا بديهيه كتقرا وكتخدم بقرايتك، ولكن ديما كنتفكر بلي عبد الرحمن ما لقاش هاد الفرصه. شحال من واحد غنكون كنتلاقاه في الزنقه يقدر يكون عمرو فكر غيجي واحد المرض يقلب له حياته راس على عقب. بديت نحس شحال الصحه مهمه، وكل نهار كنفيق بصحيحتي كنقول الحمد لله. كنت ديك الساعه فاش ما تقبلتش في ديك الخدمات الاخرين مشيت لدرب غلف. انا عندي مع التليفون، مشيت ناخذ التليفون في الاول. النهار الاول خديت التليفون شوي، مشيت جيت بعتو عاود خديت واحد اخر، بعتو عاود خديت واحد اخر، ولا كيمشيو معايا الناس كياخذوا حتى هما تليفونات. صافي من تما دخلت العالم. كيفاش كتحس بانه المرض ديالك كيأثر عليك في الخدمه دابا هذه اللي كتخدم؟ انا ما كنخدمش دابا هنا، غير بحال هكا خراقه ما نخدمش. علاش؟ ما عنديش الوقت. ما يمكنش انك المحل اللي ما كيبغيش انك تسدو كيتقتل، ما يمكنش انك تسدو. دابا انا عندي 3 ايام في السيمانه خصني نسد، كي غندي راه يجيب واحد يعني ولي مكلف، انا غير بحال هكا نجري من الفوق. دونك حتى داكشي اللي كنبغي ما بقيتش كنقد ندير. كيحبسك كيخليك. المرض ديالي بدا عباره على ولسيس، خرج لي ولسيس في العنق ديالي. كان ضروري ندير البيوبسي، درت البيوبسي وتما اكتشفت انني عندي سرطان الدم او سرطان الغدد اللمفاويه. كان كيعجبني نسافر بزاف وخصوصا لي روندوني، وانا اكس جيني سيفيل، يعني كنت لي شونتي تماره بزاف ديال الحوايج. انسانه ما كيعجبهاش تجلس، ما كيعجبنيش نخدم في بيرو. كنت غاده بواحد الوتيره اللي كانت طالعه بزاف. في واحد اللحظه كتحس ان كلشي تقلب، كتحس ان صافي خاصك توسبيتاليزا، صافي خاصك تجلس في الدار، ما خاصك انت ما قادر دير حتى شي حاجه. وكانت من اصعب الحوايج. المهم انا من جونفي ديال داك العام ما بقيتش كنخدم، ما بقيتش كندور حتى في الدار، يعني ما بقيتش كنخرج من الدار نهائيا. السوق ما تنقدرش نسوق، لا فاتيك توتال.
دونك كيف تنشوف قبلتي بحال الا الحياه ديالي موقفه، واخا تشوفيني هكا يعني غير نوض اون فوا ندير واحد ليفور قليل بزاف، واحد المجهود غير ضعيف، صافي الحريق والغوات وصافي ما كنبقاش قاده نهائيا. فاش بديت التريتمون كنت كنحاول انني نبقى خدامه، وكنحاول انني ما نحسش راسي انني مريضه، وما نحسش حتى والديا ان شي حاجه تبدلات. ولكن من بعد من البروتوكول الاول اللي كان نوعا ما خفيف، بديت البروتوكول الثاني، صافي ديك الوقيته ما بقيتش قادره انني نخدم، بقيت قادره حتى نتحرك، فما بالك انني نخدم. تما حسيت ان هذا الشيء بصح، حسيت بالثقوليه وحسيت بالصعوبيه ديال المرض، واللي كان اصعب منه هو العلاج وهو لا شيميوثيرابي. سميتي دعاء، عندي 19 عام. كانوا قالوا لي غادي تحيدي غير مره، راحت ما بقاتش خدام المغرب. صافي هادشي اللي كنت عارفه، ما كنتش عارفه غادي ندير زراعه الكبد. ما كانش عندي شي اختيار اخر. يعني بنت كانت في واحد الحاله يعني ما عندهاش شي حل، الحل الوحيد هو خصك تبرع عليها بالكبد ديالك. ما كانش واحد المده ديال باش تقلب على القرار وتقلب على النقاش، ما كانش. مجرد تقريبا عندك واحد 60 دقيقه خديت فيها القرار باش نتبرع لبنتي. فاش سولتني اول مره قلت لها راه، قالت لي واش كنتي عارفه راسك علاش هنايا؟ قلت لها باش نحيد المراره. قالت لي لا، راك حيدتي الكبده وشنو كاين. يعني انت بين خيارين، الخيار الاول تسمح في بنتك، الخيار الثاني باذن الله تنقذ بنتك. كان عندي احساس واحد، هو بنتي ترجع ليا. ما كنتش كنفكر انا راسي، ما بقيتش كنفكر ليه شنو غيوقع ليا، وليت كنفكر لبنتي. هذيك اللحظه اللي شفتها فيها في السبيطار في المستشفى الجامعي ديال محمد الخامس، يعني ديك الحاله ما خلاتنيش تفكر في بنتي كيفاش. حاله وحده كنفكر في بنتي خصها توقف باي ثمن، واخا طلب جزء من الجسم ديالي ما فكرتش فيه يعني. لقيتو عارف الزراعه، دار تحاليل وتقيد في اللائحه، ولكن قبل ما يتقيد اي واحد كيشوف واش شي عضو من العائله يقدر يعطيه. تما بغيت نسولو على عائلته، ما عرفتوش واش غيتحرج ولا غيجاوبني عادي. العائله في بحال هاد الازمات كتكون هي السند، هي منبع القوه. ديما كنقول الا شي واحد من عائلتي يحتاج اي حاجه نقدر نعطيها ليه غنعطيه. ما جبد معايا شي واحد الزرع ولا من العائله الكبيره، اما الصغيره ما صغيره ديجا ما يقدروش يعطوني، دونك كانوا يقدروا يعطوني العائله الكبيره عندهم ولادهم. للاسف عائلته ما تقدرش تعطيه. ما نقدرش نتخيل الاحساس ديال العجز اللي غتكون كتحس به عائلته. كبرت بوالديا كيقولوا لي طرف منا الا احتاجيتيه نعطيوه لك. هاد الحب كله شي مرات الحب ما كافيش، عائلته ما يقدروش. كنحس براسي درت اكبر انجاز في حياتي، ماشي بالنسبه لي انا، بالنسبه لبنتي شتا واقفه كتشوف هذا الانسان يعني كان مسكين في اللحظات الاخيره ديالو، يعني بالاراده ديال الله سبحانه وتعالى ومشيئه الله، يعني دارك حتى الله سبب، يعني الانسان رجع في الحياه وكيهضر وكيضحك. يعني هذا راه انجاز كنظن ما عندوش شي تفسير، ما عندوش شي. بصراحه لا، انا فخوره به، زعما ماشي مع انه اي اب كيدير هذه العمليه، ولكن ربما بعض الاباء يقدروا ما يديروهاش. زعما شي حاجه اللي هي كبيره، الله اللي كيجازيه غيجازيه ان شاء الله. والحمد لله بان بنتنا معنا وصحتها مزيانه، والاطباء اكدوا لنا الامور غدا مزيانه. الانسان يمكن انه يعيش ب0.5% ديال الوزن ديالو، يعني شي واحد اللي فيه 100 كيلو خصو 500 غرام، اللي فيه 80 كيلو يعني يمكن انه يعيش ب 400 غرام. كانت واحد الفكره ديال التبرع في العائله، جوج ديال خوتي بنات، ولكن من وصلنا للواقع ما قدوش. عندي ولدي مقل من 18 عام باغي يعطيني، ولكن مازال عنده 16 ونص. بنتي كبيره وتا هي خوافه بزاف، عندها واحد الخوف كثير من الشوكه، من كل شيء ما قداتش، ما عيات ما تحاول هذا ساعه ما قداتش. القصه ديالي بدات من الصغر ديالي، من الطفوله ديالي، لانه ملي بديت افيك اون مالادي ا 2 ans 3 ans، ومن بعد لقينا effectivement c'est une hépatite C. Quand on m'a annoncé la greffe, c'était l'exigence d'un donneur vivant, enfin d'un greffon. C'était possible avec mon frère ou là mes enfants, tout ça, où j'avais refusé لانه humainement je voulais pas ni impliquer quelqu'un d'autre ولا في ديالهم ولا لا سونتي ديالهم. كاين واحد القانون اللي هو 98/16 اللي كيهضر في الماده الاولى
على لا يمكن القيام بعملية التبرع إلا وفق القانون ووفق شروط خاصة. هذا القانون جاء في 5 ديال الأبواب ولا 6، وهضرنا على العملية ديال الزراعة والتبرع، هضرنا على المسطرة كيفاش كتكون هذه العملية من طرف المتبرع، شنو هما الجهات المعنية بهذه المسألة، وكذلك الهيئة ولا الطبيب اللي غادي يشرف على هذه العملية. عاد رجعت من واحد السفر مع صحابي وليت فين ما نكون معاهم كنتفكر كيفاش كيهضر عبد الرحمن على صحابه، كنشوف كيفاش الا فرحنا كنفرحوا كاملين وإلا حزننا كنحزنوا كاملين. بحال الصحاب هما العائله اللي كتختار، عائله اللي كان يمكن لها تعطيك. لا نقدر نتوحش هو صحابي اللي في دياري، شوف باش عايش معاهم اكثر ما عائلتي نتلاقى بهم بالليل ومرة عايش معاهم، عندي بهم علاقه كبيره مع لي زانفيرميي، مع المرضى، كتحس بهم مع عائلتك الثاني. دونك هادشي يقدر توحش، ولكن الا زرعت ولا شي حاجه ان شاء الله راه ما غاديش ننساهم. كنت كنحيد الماء، انا كل سيمانه كنجي نحيد الماء. فاش جيت نحيد الماء عيط لي واحد السيد ناعس استناه هنا في السبيطار في مولاي عبد الله، جيت عنده نشوفه، توقفت عليا الدكتور بكار قالت لي اش كدير هنا؟ قلت له جيت نزور هذا السيد. قالت لي وخليك معاه. واحد الوقت جات عندي قالت لي راه واحد السيد الراسيله ديالو خذ ديالك، الى كتاب ان شاء الله راه كنسينا الموافقه، لا كتاب ان شاء الله راه غديرها. لا انت صدقت سبحان الله العظيم، جيت نزور صدقت دايرها، ما في علمي والو، ما قالوا لي حتى حاجه. هاد النهار سمعت بلي واحد المريض كان ناعس عندنا سنين وهو كيعاني من قصور كلوي، جا متبرع وزرع كلوه. فرحت بزاف، ما نقدرش نتخيل الاحساس اللي غيكون كيحس به. حقق الحلم ديالو، حلم عنده غير هو والناس اللي بحاله. وهنا عرفت بلي واخا كنعيش مع المرضى قصص ديالهم، داكشي اللي عشت مع عبد الرحمن قربني للاحاسيس ديالهم اكثر. من بعد من 5 سنين كيف قلت لك قدر ان المرض يمشي، وصلنا للمرحله ديال زراعه النخاع. كانوا اول وحدين اللي داروا لي زاناليز هما خواتاتي، ولكن للاسف ما كانوش كومباتيبل معايا 100%. من بعد شفنا الام ديالي ماما اللي كانت حتى هي كومباتيبل 50%، وتما لي ميدسان خداو القرار ان الام ديالي هي اللي غادي تعطيني النخاع. جو سوي تري بروفيسيونيل، عارفه خدمتي، عارفه les étapes de l'entretien, عارفه ce que je dois faire en parallèle, le bilan et tout ça. Mais en même temps حاسه بهاد الناس، je suis une maman. بكاو تنبكي معاهم، طاحوا في الارض كنطيح معاهم. c'est vraiment émouvant. وانا en plus de ça شايفه الوليدات اللي كيديروا لا دياليز ومحتاجين هذيك لو غان، شايفه الناس كي سون تران دو سوفرير. كنحضر في لي ستاف كنشوف دي بيرسون اللي عندهم البروبليم دانسوفيزونس هيباتيك كي فون بيانتو مورير. تنقول سي جو في سا هذاك يفا اتر سوفي. كيفاش انا كنديرهم بين عيني ا شاك فوا كو جابورد لا فامي، كنقول سا فا اتر اون ريوسيت ليا ولهذاك الراجل غادي ولا هذيك المراه غادي تاخذ لورغان. J'essaye de faire de mon mieux, mais bon, c'est pas. فاش كيكون un refus, alors je rentre chez moi, كنوقف في الباركينغ كنبكي تنشبع parce que je n'ai pas pu les convaincre، وعاد كندخل لداري كنمرض. الجميل في هذا الشيء ورحمه مولانا باش كتشوفها انها واسعه، وانه كيعوضك وكيجبر بخاطرك، ولو انك تكون خايف كتقول 50% ممكن انها ما تنجحش. من بعد ما وجدنا الاجراءات كلهم وماما جات عندي بدينا كنستعدوا باش اننا نديروا العمليه ونبداو زراعه النخاع، تما عيطوا لي وقالوا لي ان الحمد لله لقينا متبرعه اللي كومباتيبل معك 100%. هي اللي كانت غادي تعطيني المانيه في العمر ديالها 24 عام. للاسف ما كندخلوش في تواصل، ما كرهتش نهضر معها، ما كرهتش نشكرها. غنقول ليه الله يرحمه والله يوسع عليه ذاق القبور والله يسكنه في الجنه ان شاء الله يا ربي امين. ما كرهتش ان الانسانه تكون شي نهار نتلاقاها صدفه ولا يخليوني نتلاقى معها. ما كرهتش نشوفها، ما كرهتش نقول لها شكرا طبعا ما كتكفيش. وهو طبعا الاجل والقدره ديال مولانا وربي فاش كيسر، ولكن كنحس انها سبب في انني اليوم واقفه قدامكم، وانني اليوم كنعاود لكم التجربه ديالي، لان ماشي سهل تاخذ شي حاجه من عند انسان اخر وتحس بها انها فيك، انها هي اللي عندك دابا، وانها هي اللي خلاتك مازال عايش، وانها هي اللي خلاتك
الحمد لله من بعد من عامين انني لي سكانير ديالي مزيانين. النخاع خلى ان الخلايا السرطانيه ديالي ما تعاودش ترجع. احساس كبير بزاف مور ما شفتو فين كيعيش وفين كيخدم، مشينا انا وعبد الرحمن لبلاصه كتعني ليه بزاف، البحر. 4 سنين ما جالو، ولكن نهار مشينا كان بحال لقاء قديم بين جوج صحاب، كتحس بيه كيشوفو بعينه ولكن كيعيشو بقلبه، وقلبه هو اللي بغيت نسمع. في هاد البلاصه بديت نوعى شي حوايج، بديت كنتفكر شنو اللي كان مخليني هاد الوقت كامل ما عمري فكرت نولي متبرعه. القصه ديالو شحال من واحد كيعيشها، غير ما عرفت شنو اللي مخليني ما نكونش وحده من داك 1200 اللي فايتسناو. ولكن الامل د عبد الرحمن كاين، غير مازال ما اقتنع. في نظرك زعما كيفاش كيشوفوا الناس، انت تعايشتي مع بزاف ديال الناس مرض واللي ماشي مرض، كيفاش كيشوفوا هما التبرع بالاعضاء هنا في المغرب؟ وعندنا مشكل دابا حتى الناس اللي مرض ما مدخلينش ان التبرع ولا انه ياخذ من عند شي واحد. يعني حتى عندنا الناس اللي مرض كيقول لا نخليني، لا انا زرعت غنولي خارج على واحد اخر، فهمتي؟ كاين معايا نيت واحد المراه كبيره بنتها باغا تعطيها كطلب فيها، هي قالت لها لا ما تعطينيش. مالوغوزمون سكي بلوك اكطوالمون في المغرب هو لانفورماسيون. ما كاينش برامج تحسيسيه لهذا الشيء. الناس ما عارفينش، ما كاينش برامج كيدوزوا في لا تيلي ويقولوا لهم بان راه كاين زرع الاعضاء كيدار وإلي ريغلومونتي بلا لوا 1698 وداكشي ما فيه لا بيع ولا شراء لا والو، كاينه لانونيما. هادشي كله الناس ما واعيينش به، تيبقاو ديما متخوفين. هو الاساس اللي كاين التخوف. هذا التخوف مرتبط اساسا بدرجه ديال المعلومات اللي عندهم، بدرجه ديال المضاعفات المحتمله اللي كتكون من بعد. هذا هو اللي كنلقاو. لحسن الحظ انهم كيشوفوهم الاطباء العضويون قبل، كيشوفوهم الجراحون من قبل، كنشوفوا الفريق كامل ديال الجراحه كيكونوا مهدوا لنا الطريق، ازالوا البعض من التخوفات اللي كاينه في الطريق. دونك العمل ديالنا كاطباء نفسانيين في هذه الحاله كيكون غير مكمل للعمل اللي داروه الاطباء العضويون والجراحون. اول حاجه انا كيبان لي الاولويه انه مرتبط بالدين، ماشي بنادم عنده انه حرام. ثاني حاجه اللي هي انه بنادم ما مجربش، ما عندوش شي واحد من العائله اللي مريض به، يعني اللي كيشوف المعاناه ديالو. اما كان كيشوف المعاناه ديالو انا نقدر نسني عليك انه غيعطي. واش حلال ولا حرام؟ الانترنت عامر بناس كيهضروا على موقف الدين في التبرع بالاعضاء، بزاف الفتاوي. زعما يكونوا علماء الدين مازال ما حسموا في هذه المساله. خصني شي واحد من المجلس العلمي. يمكن أن نقول إن الطب وعلم التشريح عند المسلمين قد كان ينظر إلى هذه القضية، وكان فيما كتبه أبو القاسم الزهراوي وغيرهم من يفكر في هذا الأمر. وفي البداية كان هناك ارتباك، لأن العملية في حد ذاتها كانت تحفها بعض المخاطر، كان هناك تخوف على حياة المستقطع منه، هل تمثل هذا الاستقطاع أو الإزالة ضررا عليه أم لا؟ هذا الأمر الذي كان موجود. وقد عقدت فعلا مؤتمرات ابتداء من الستينات، من 1969 شمل العلماء في مؤتمر ماليزيا، وأفتى العلماء، وكان ممن مثل المغرب في هذا الشيخ عبد الله قنون رحمه الله. وبمرور الزمن أصبح دائما الفقه يتجه إلى القول بالإباحة، طبعا بشروط يجب اعتبارها. هذه الشروط تعود إلى معنى ضمان سلامة المستقطع منه، لأنه لا يمكن أن نفيد شخصا ونعين شخصا بإضاعة حياة شخص آخر. أنا حييت بنتي والله راه كيشوف والله راه، يعني أنا ما درتش شي حاجة مشيت تاجرت بها ولا بعتها ولا درت بها، أنا عتقت بنتي، يعني الله راه قادر، الله راه كيشوف. إن النصوص
القرآنية هي نصوص عامة، نصوص السنة عامة كذلك، لأن هذه العملية في حد ذاتها تطورت وتجددت وانتشرت. لكن الذي يعنينا من كتاب الله تعالى أنه دائما يدعو إلى المحافظة على الحياة، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. إذا كانت لا دونوز إت اون فام تيخافوا أن ذاتها تشوه. سبحان الله، كتقول لك لا أنا بنتي ما تقاش بقى عزبة عمرها ما تزوجات. احترام سلامة الجسد أو سلامة الجسد منظور فيها إلى أن لا نلحق الإهانة بالجسم. هذا الإنسان الذي أصبح مثلا جثة له حرمة بالتأكيد. إذا نحن عمدنا إلى الإساءة إليه عن طريق تقطيعه عن طريق لغير هدف صحيح، هذا هي الإساءة. وأما إذا كنا سنستفيد من هذا الجسم الذي أصبح رمة وأصبح جثة من أجل أن نقتطع منه جزءا في الوقت المناسب ونركبه فيه، فهذا ليس فيه معنى الإهانة مطلقا. هذا أمر فيه حياة للناس وفيه مرحمة. شوية باقيين متأخرين، يعني بنادم يقدر يجيب واحد من الزنقة يعطيه فلوسه ويقول لي عطيني. وهادشي راه كيوقع معايا دابا، هو كيصيفط لي يقول لي عطيني 2 مليون نعطيك كلوة. الله يهديك، كنقول له واش كنقول له دابا بيناتنا واخا تكون، واش دابا كلوتك انت ساويه 2 مليون؟ بصح شحال من فيلم ومسلسل تفرجت فيه كيهضر على التجارة في الأعضاء. علاش زعما دول أخرى يكون فيها وحنا لا؟ شنو اللي غيضمن لي بلي ما غتكونش التجارة في الأعضاء ديالي إلا عطيت؟ وإلا كنت محتاجة كلوة زعما ما نشريهاش بالفلوس إلا لقيتها. بالنسبة للمستفيد كذلك عنده واحد المسطرة خاصة، ما يمكنش لأي واحد بغى يتبرع بالعضو ديالو خاص شروط توفر في ديك العضو. خصو يكون سليم، خص يخضع المسألة ديال الخبرة الطبية، خص الطبيب يكون تابع للمستشفى الطبي العمومي اللي كيكون واحد القرار وزاري تابع لوزارة الصحة معين عن طريقه، كذلك بالتنسيق مع الهيئة الوطنية للأطباء. أنا بالنسبة لي هذه هي حماية لديك الشخص اللي غادي يستافد من ديك العضو. باش نكون متبرع خاص أول حاجة نكون عارف أنه كاين إمكانية ديال التبرع، ونكون عارف ليش غيصلح هذا التبرع، الجدوى من هذا التبرع، وكيفاش يمكن له هذا التبرع يعتق الناس اللي ما تنعرفهمش، ولكن انا الهدف ديالي انني ندير الخير وندير صدقه جاريه وانني نتقرب بها من الله ونعتق بها الناس الى غير ذلك. النقطه الثالثه خصني نكون عندي ثقه في المنظومه، نكون عارف انه تمشي هذاك العضو اللي غادي يتخذ ولا الاعضاء اللي غيتخذوا للشخص الانسب بدون مقابل في ظروف جيده بنسبه نجاح مرتفعه. هذه كلها كاينه هذه النقاط هذه، ولكن خصنا نوصلوها للناس، خاصهم يكونوا عارفينها، ويمكننا بالدليل نبينوا ان هذه النقاط اللي شرت لها كامله دابا راها كاينه. لا يمكن التبرع بالاعضاء او الانسجه الا لغرض طبي يعني علاجي او لغرض علمي. هنا المشرع حدد لنا جوج ديال المصطلح، طبي وعلمي، ما قالش تجاري، وبالتالي هنا حصر المجال. وفي الأحكام اللي عندها علاقة بمسألة زجرية تحدثنا على مسألة تجارة بالأعضاء، وعطى واحد العقوبات سجنية اللي تقدر تمشي من 5 سنين حتى ل 15 سنة على أي واحد تثبتات بأنه تيتاجر في الأعضاء وفي الأنسجة. حاليا عندنا فريق في مستشفى الجامعي ابن سينا اللي هو متمكن تماما أنه يدير هذه العمليات، لا من الناحية الجراحية لا من ناحية التخدير لا من ناحية التنسيق، حيث التنسيق عنده واحد الأهمية كثيرة في هذا الميدان. يعني الحمد لله التخصصات كلها في المستوى باش نوفروا للمواطن المغربي زرع الكبد يعني في بلاده بالظروف ديالو. المغرب الان وصلنا للمستوى ديال الطب اللي هو نفتخروا به ونثقوا به باخوان ديال الاطباء والممرضين، والحمد لله. المتبرع ديال عبد الرحمن يقدر يكون خايف، ولا غير ما عمره ما سمع بالتبرع بالاعضاء، ولا عمره فكر فيه. صعيب تفكر في الموت ديالك وانت صحيح، تمشي تسني الى ورقه كتعبر فيها على انك باغي تعطي الاعضاء ديالك لشي واحد ما كتعرفوش. كنبقى نقول ويلا داك العضو ديالي مشى شي واحد شفار ولا غيأذي الناس، وعاود كنقول مع راسي لا هذيك الزرعه بدلت له افكاره. ماشي النيه هي اهم حاجه في الصدقه.
القانون عطى الحق الأصول باش يعبروا في واحد الكناش اللي هو كيكون تابع للمستشفى العمومي بمدى القبول ديالهم على ديك الطلب ولا على ديك التصريح اللي فايت كان تقدم ولا الرفض. الا كان القبول بطبيعه الحال راه كتم العمليه ديال التبرع بالاعضاء، ولا كان رفض الاصول تنتحدثوا هنايا على الاخوان، على الابناء، على الزوجه، ما تتمش العمليه ديال التبرع. لما الناس يوعاو هذه انا براسي دابا نسني فيها، لا كانت دابا نسني فيها من دابا. راه خصنا كلنا مغاربه من ناحيه تشريعيه نكونوا متبرعين بالاعضاء، والناس اللي عندهم تحفظ هما اللي تخصهم يتسجلوا في التحفظ. اليوم جميع الدراسات العلميه كتثبت بان الناس في المجال الطبي محتاجين للاعضاء، محتاجين للزراعه، ولكن عدد المتبرعين قليل. يعني من بعد خروج هذا القانون وتقريبا هذه 26 سنه باش خرج، دونك بالتالي بطبيعه الحال يكونوا فيه نقاط ضعف. هذه نقاط الضعف راه بينها لنا الواقع العملي، الممارسه بيناتها لنا. مساله ديال القبول ديال الاصول والفروع بعد الموت ديالو، واخا هو كان صرح بالقابليه ديال التبرع بالاعضاء ديالو، خص اعاده النظر فيها. عبد الرحمن ولا عايش معايا، فين ما كنكون كندير شي حاجه كنتفكر القصه ديالو، ولكن اكثر لحظه تبورشت فيها هي من استوعبت وانا فرحانه حيت ساليت القرايه اللي هو غير هدف في الحياه. كيفاش غتكون الفرحه واحد اللي الهدف ديالو هو الحياه؟ يمكن شنو هما الحوايج اللي في بالك اللي كتقول هادو فاش غنزرع غنديرهم؟ اول حاجه السفر، بزاف ديال البلايص وديال البلدان وديال هذا كنبغي نمشي ليهم، ولكن راه خاصك غير ميزانيه غير ديال الدياليز اللي بغيتي دير، يعني خاصك باش تكون لا حصه، وعاد عاوتاني تشوف بلاصه مزيانه تما واش غيديروا لك دياليز مزيان ولا لا. وكتخاف عاوتاني يوقع لك شي حاجه تما. ثاني حاجه الماكله، الماكله بزاف ديال الحوايج غنولي ناكل بلا ما نسول. انا من عشاق ديال الكره، كنلعب كره بزاف، ولكن من درت الحديد في رجليا ما بقيتش كدير. دابا رجلي ما كيتناوش، دونك ما نقدرش نلعب. حتى الجري ما كنجريش تقريبا. راه البحر 4 سنين ما جيتش ليه، نهار عواجوا لي رجليا وانا بقيتش كنجي ليه حتى لذاك العام، حتى درت العمليات عاد جيت ليه. شنو كان وقع لك في رجليك؟ كانت واحد التحليله ديال البي تي اش، الغده الجاردرقيه كطلع. ملي كطلع كتبدا تاكل من العظم، هي كتعوج لك العظم ديال رجليك، هي ديال يديك، هي ديال صدرك، ديال وجهك. المهم هذيك عندها علاقه بالدياليز ولا بالمرض الاول؟ عندها علاقه بالدياليز. الدياليز هو السبب الاول ديالها. ما سخيناش بالبحر، ولكن جا الوقت باش عبد الرحمن يمشي يدي الواجب ديالو تجاه صحته. دياليز مشيت معاه للبلاصه فين هادي 9 سنين هو كيدوز اكثر من 4 سوايع في النهار 3 المرات في السيمانه. البلاصه فين كيتلاقى ناس بحالو، صحابو اللي هضر لي عليهم، وفين كيصفي دمه باش يعيش. شنو اللي كيخليك تكون ودابا عندك بحال هذا وغتخرج مقلق؟ يمكنش. هاد البلاصه هادي كان فيها صاحبي مات، واحد اخر عاوتاني مات هنا هدايا، انا مبرونشي حتى هو مات. يعني بزاف ديال الصحاب، يعني هادو اللي كاين دابا ماشي هما اللي كانوا شحال هادي. يعني كاين الناس كبار اللي عائله، يعني كتحس ملي كيمشي كتحس به طرف منك مشى، تولي تشوف بلاصتك وكتبقى تفكرهم وكتبقى تقول كان انا. كيخليو بلاصتهم كتقول زعما ما كثرش كنا ما عرفتيهمش من النهار الاول باش ما يبقاوش فيك داك ولكن كيجي واحد اخرين عاوتاني كيعاودوا يمشيو. وبالاخص ملي شفتو بلا بنتي جالسه في السرير ديالها وكتضحك، راه ما ربما ولا شي دكتور ما غاديش يجرب الاحساس ديالها. لا بين الثانيه عينيك مابقاش كيشوفوا، رجع تجي كتشوف بحال هكا ديال الحياه اللي كتبان لي دابا انايا. من بعد ما الدم تيعاود يدخل في الكبد يتلقاه،
وتيعاود ياخذ يعني ديك اللون ديالو. هذيك اللقطه تكون جميله جدا. انت قبل من المرض ماشي هو من بعد من المرض. الافكار، الاولويات، المعتقدات، اي حاجه كانت عندك قبل ماشي هي اللي كتكون عندك من بعد. كل شيء كيتبدل، الحياه كلها كتشوفها بشوفه اخرى، وكتعرف قيمه الصحه، كتعرف ان الى عندك صحتك اهم من اي حاجه كاينه في هذه الدنيا. قلت نصور فيديو وانا نقول دابا انا 8 سنين وانا كندير هادشي. فاش بديت كانت غير وسيله تعبير، وشوف دابا وليت كنفكر في الموضوع والرساله اللي موراه، الطريقه باش غتوصل الرساله. كل واحد عنده رساله مور الشاشه ولا في الواقع. وعبد الرحمن عرفته اول مره مور الشاشه، حيت كيصنع المحتوى، حيت كيهضر على المرض ديالو، حيت الضحكه ديالو وصلاتني، حيت المعاناه ديالو وسط الضحك فهمتها. مشيت معاه، شفتو كيصنع، شفتو كيحول افكاره وحياته. الفيديوهات كيقيسوا اي واحد تفرج فيهم. لوبجيكتيف ديالي هو انني نبدل النظره ديال الناس للمرض. هذا هو لوبجيكتيف الاول اللي دخلت عليه. اش كنت قبل من كتبان لي اي واحد مريض كينشر الطاقه السلبيه. انا مريض، انا ما كنمشيش، انا ما كنديرش، انا كنفعش، انا ما كنخدمش، انا جيت انا كنقلب كل شيء ضد. نقدر ندير هذه، نقدر نخدم، نقدر نمشي، نقدر نسافر، نقدر نخرج. هذا هو لوبجيكتيف ديالي، ان بنادم يبغي يعيش. اهم حاجه يبغي يعيش بداكشي اللي عطاه الله ويرضى بداكشي اللي قسم ليه الله. كان عندي واحد المتنفس كبير، ما كنتش كنقدر نعيط للوالديه ولا نشكي عليهم ولا شي حاجه. كان عندي ديما هذاك الريفلكس ديال صافي كاينين الناس اللي كيحسوا بيا وكيدعيو معايا وكيفهموني. كنت في كل حاجه ديما ما كنهضر مع حتى شي واحد ستوري ولا فيديو يوتيوب ولا اي حاجه، كنهضر كنعاود. وهذاك الدعاء، وخصوصا الناس اللي كانوا مرض بحالي، كنت كنحس ان الشفاء ديالي امل لبزاف ديال الناس اللي كيتسناو هذه اللحظه. نهار مشيت عنده كانت واحد الصدفه زوينه، كان العيد ميلاد ديالو. واخا بزاف د الناس ما كيامنوش بهذا النهار، كيعتبروه غير رقم كيبغيوش يحتفلوا به، بالنسبه ليا هذوك الايام عندها روح خاصه، فيها لحظات زوينه. داكشي باش بغيت ندير له مفاجاه. من بعد داكشي كامل اللي دوزت مع عبد الرحمن، حسيت بقلبي مرتاح، الصوره واضحه. كنت خايفه وما عارفاش مناش، والخوف ديالي هو اللي عمرو خلاني نقلب. الا سولني شي واحد كنقول الدين هو السبب، حتى واحد ما يقدر يناقش معايا الدين. اقتنعت بلي نقدر نكون السبب شي واحد كتب له الله عمر جديد. الكلام ديال عبد الرحمن، التساؤلات كامله اللي زعمت نجاوب عليها، بصح بدل لي النظره ديالي للحياه. سمعت داكشي اللي ما كانش عندي الجرأة نسمعه، من منتظر لوحده عندها داكشي اللي كينتظر. اول حاجه التبرع بالنسبه لي هو فك رقبه، كما قلت لك، انه كتعتق واحد الانسان، تعتق الانسان من واحد الغم وظلم وعذاب اللي يعيش فيه. دونك الى عتقتي انت وعطيتي كلوه ولا اي عضو اللي ما غيأثرش عليك انت، اول حاجه ما غيأثرش عليك انت، يعني انت غتكمل حياتك كما هو، ولكن انت غتغير ليه هو حياته. هذه العمليه ما يمكنش تكون ما كانش تبرع. الاساس هو التبرع. دابا الان يعني في التاريخ ديال هذه التقنيات في المغرب، دابا خص التبرع يعني يزيد القدام. كعائلات هو نتوما اللي غتقرروا واش تعطيو ولا ما تعطيوش. وليداتكم او عائلتكم او فرد من عائلتكم يعني الله يرحمه، ولكن راه كاينين ناس اخرين اللي محتاجين هذوك الاعضاء وتخصكم تساعدوهم، وهذا راه اجر كبير. وإلا خديتي قرار عندك الامكانيه تراجع عليه. بزاف الناس تيقول لك والا مشيت خديت القرار وقلت انا موافق، صافي اللي عطى الله عطاه. لا، في اي وقت يمكن لك تغير رايك. وملي تيعرف الواحد انه الامور مازال بيديه، هو صاحب القرار، تيمكن له داك الساعه ياخذ القرار ديالو وهو مرتاح والقرار الانسب، وما عمر شي واحد ما غادي يجي يحاسبوا علاش خديتي هذا القرار هذا ولا القرار لا. ونحن كشعوب اسلاميه يجب ان لا نظهر بمظهر الانانيه، ان نقول نحن اقل الناس تبرعا.
يجب أن نكون متبرعين، لأن هذا على المستوى العالمي هو الذي يعطي الصورة الحقيقية عن الأمة الإسلامية، لأن هذه صدقة يمتد أجرها ما دام هذا الإنسان الذي استفاد من العضو حيا. أنا ملي درت العملية، النهار الأول درت العملية 10 أيام باش طلعت من الإنعاش حسيت براسي شي حاجة أخرى. اليوم قررت نوافق على التبرع بالأعضاء ديالي في حالة الموت الدماغية. العطاء ماشي غير كلمة، العطاء هو شجاعة، هو قرار باش تحيي شخص كيعيش وسط ظلام. تخيل جزء منك يقدر يكون سبب في بداية جديدة، في دموع ديال الفرح بعد اليأس، في ابتسامة ديال الأم اللي كانت خايفة تفقد ولدها. تخيل كيفاش غادي تبقى سميتك مرتبطة في دعوة خير، في ذكرى زوينة، في قصص ناس غادي يقولوا داك الشخص كان سبب في أنني حي. اليوم قرار بين يديك، وربما هاد الواحد اللي تزاد يقدر يعتق أكثر من 1200.